Welcome back. ده ذاته يا شفت المرة بنقول له مرة بمليون راجل، ده ذاته يا هو المرة ده ذاته. معلش. اتألمت الطيران يا مان. بعد ما اتألمت الطيران في النهاية جا بس عشان كلها يدي تشيل راجلها من السجن. شنو؟ شيلني بورا. شفت انت لو ربنا اداك مرة زي ده الله ده انت كده خلاص امورك بالسيس. ما عليك، بس شفت اي حاجة في راسك يعني تقدر تعمله، ده تعمله يا زول. البيت لما تكون ده، لما تكون شنو، مرة قاعد بيحبك زي بقلبه يعني. شوف يعني مرة ينفع شنو، اتدرب طيران، بس اتعلم طيران عشان يجي ينقذك. الناس ما مفكرين انه فهم المرة دي كده، اكيد لا جاي اتضح كده. شوف شوف عليك ده يا زاد، ده حب الحقيقي، الحب الصادق.